السلام عليكم. بما ان العيد قرب حبيت اعمل معاكم الفكرة الجميلة دي وسهلة جدا. لو ما عندكيش اي فكرة خالص عن شغل الهربس او التيجان هتعمليه بكل سهولة للعيد، ومناسب طبعا لمختلف الاعمار والمناسبات. انا كان عندي خرز بيضاوي ابيض وخرز بامبا مدور، والسلك الرفيع ده بيبقى زي الخيط، حبيت استغله. وفي انواع طبعا تانية مختلفة السمك، بس لقيت مش تبقى مناسبة لفتحة الخرزة. وكمان النوع الرفيع ده مش هيبقى فيه منه اي مشكلة خالص. في البداية بجيب السلك وباخد حوالي 30 سنتي، وبقيس على نفس الطول حوالي 15 سلك بنفس الطول ده. النوع ده بيبقى سهل جدا ومفهوش اي تعب في الشغل، ما بحتاجش بنسة او زرادية. بساوي السلوك دي زي بعضها. بعد كده ابدأ اشكل الشغل اللي انا عايزاه. انا هعمل وردات من البامبا واطعمها في النص بخرزة بيضة، فباخد 7 خرزات من اللون البامبا عشان اعرف ادخل الخرزة البيضة في النص. وباجي على السلكين اسويهم كويس، وبقفل الدايرة، بلف حوالي 3 لفات بالسلك بالطريقة دي. وبجيب طرف السلك ادخل فيه الخرزة البيضة من الناحية الرفيعة بالشكل ده، واجي على الخرزة اللي فوق على طول البامبا ادخل فيها السلك كده عشان تثبت معايا، وانزل تاني السلك لتحت. السلكين كده مع بعض بلفهم حوالي 6 أو 7 لفات بالشكل ده. وطبعا السلك اللي من ورا بداريه، يعني ده الواجهة بتاعت الشغل، عشان اخد بالي وانا بثبت الشغل بتاعي. هعيدها معاكم تاني. بجيب السلك وادخل 7 خرزات من اللون البامبا، وبساوي الطرفين كويس، وبقفل الدايرة، بلف حوالي 3 مرات كده. ايدي الشمال ماسكة بيها وايدي اليمين اللي بلف بيها السلك. وبجيب طرف السلك اي طرف فيهم وبدخل الخرزة من الناحية الرفيعة الضيقة دي، وبطلع السلك لفوق بدخله في الخرزة اللي فوق على طول كده. بعد ما اتاكد ان هي ثبتت انزل السلك لتحت والف السلكين مع بعض على قد ما اقدر عشان الوردة دي تكون ثابتة معايا بالشكل الجميل ده. بالنسبة للشكل التاني بجيب السلك وادخل فيه خرزة من الناحية الرفيعة، وابدأ الف حوالي 6 مرات كده. بعد كده اجيب طرف الخيط او السلك اليمين وادخل فيه خرزة. ما بتنيش على طول، لا انا بسيب حوالي 3 ملي من يمة ايدي الشمال كده، واتني السلك على الخرزة وايدي الشمال ماسكة بيها من تحت، ايدي اليمين اللي بلفف بيها السلك ويلف معايا كويس. بشوف الطرف اللي اطول من السلك من الناحية الشمال وادخل خرزة. شايفين؟ بسيب الجزء الصغير ده حوالي 3 ملي من يمة ايدي الشمال، وبلفف الخرزة البيضة بالشكل ده. بخليهم اقصر من اول واحدة، يعني اللي في الجنبين طول بعض. وبلفف السلك كمان حوالي 5 مرات. بعد كده بدخل خرزة كمان وبنفس الطريقة
اثبتها كويس بالشكل ده، واجي على الطرف التاني الشمال اعمل واحدة كمان قصادها بطرف الخيط الطويل، ادخل الخرزة كلها من الناحية الضيقة دي بالشكل بنفس الشكل، اي خرزة بيضة، وبقفل الخرزة اللي انا بلففها كويس جدا. بعد كده بجيب السلكين على بعض وابدأ الففهم كويس، وكده عملت الشكل ده. بعمل بنفس الطريقة حوالي 8 من لون البامبا و7 من اللون الابيض، وابدأ اثبتهم زي ما انتم شايفين. ابدأ باللون البامبا وبخليه ارتفاعه اعلى، وبلفف السلكين مع بعض. بعد كده بجيب البامبا وعلى نفس المسافة حوالي 2 سنتي، وممكن اقلل المسافة دي، وابدأ ادخلها والفف السلوك مع بعض. دايما ايدي الشمال بتبقى ماسكة بس، وايدي اليمين هي اللي بتلفف السلوك مع بعض، وباخد بالي ان الاتجاه يكون السلوك الخلفية تكون متدارية ورا، ما تكونش من قدام بالشكل ده بالتبادل. وردة ابيض، وبعد كده بامبا. لو مش ملفوفة كويس هحاول الفها اكتر، وبنفس المسافة بمسك بايدي الشمال والفف بايدي اليمين السلوك. شايفين السلوك بتندمج مع بعض، يعني طريقتها سهلة جدا، وممكن تعملي منها اي الوان حسب لون اللبس، وطبعا حسب الخرز المتوفر عندك. والفكرة دي تنفع مشروع مربح جدا، وفي افكار كتيرة طبعا منها. وطبعا لو تعملي مشروع هتستخدمي الخامات، هتشتريها من العتبة او من اماكن الجملة، هتوفر معاكي كتير. والطريقة زي ما انتم شايفين سهلة جدا. بكمل بنفس الطريقة، واخر دور بعد ما عملت البامبا طبعا هعمل البيضة زي ما بدأت، بنهي بالظبط الشغل بتاعي. وزي ما قلت لكم بناخد بالنا جدا من ان السلوك بتبقى اغلبها متداري ورا. الوردة الاخيرة بثبتها من الحرف بالشكل ده، وبقص السلوك الزيادة، واظبط بقى الشغل عشان يكون مفيهوش اي زيادات خاصة في السلك. بقصها بالمقص واحاول اداري الاطراف بتاعتها، وبكده اكون نهيت الهربس او التاج او التوكة. شكلها جميلة وسهلة جدا. اتمنى اكون افدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله.